فيها كثير على فكرة، الجبنة ما لزق فيها كثير. شايفين في شوي بس خليها بتنحط معي. هون صارت ماسه، كيف بدك تشيليها؟ سرعة شوي. هلا بشيلها. لا لا ايدك. جيبي شي شغله حبيبي. ثانية عم بيسأل هي معلقة. ايوه معلقة هيك شوي على الآن، بيبقى هيك على الآن فيها شوي. لأنه جبنة القشقوان ثقيلة. فطبيعي بيجي هيك على الآن شوي هون على الأطراف. ايوه بهي. ايوه بهي بتعملي لها هيك. برافو ننوش. ايوه بيطلع منها على الآن نصها. هلا لابد اذا بقي شوي عادي، بس هلا تنظيفها شوي بده يعذبهم. يمكن؟ بس بدي افك هي. لا. بدي افكها. حطيها هيك شي شغله من هون هيك بترفعيها حبيبي، ما بعرف. بس افصليها من الكهرباء خلص. بس ليكم والله عملت القشقوان غير شكل والله. سهلة غير شكل والله. يا عينا. جبنا جبنة عكاوي فيها حبة بر، على الآن بالخلف طلع برميها شوي. فيها هون. هدول علقانين، هذا طبيعي الموضوع. هلا لأنه جبنة القشقوان ما فيها روح. ها؟ جبنة القشقوان ما فيها. ايه هلا كل ما لو حاطينها بالفريزر لسه أكثر ما بتعلق. ايه. بس ما لحقت لأنه مع ذلك لسه طرية، لهيك علقت شوي. عادي. هلا وراح خليها بالفريزر وخليها تحجر. عائلة ريتشو وننوش، أنا دايما بحب شارككم كل شيء. ففي موضوع بدي أحكيه معكم. شو رأيكم هيك، أو أخذ رأيكم، كيف بتشوفوني بموضوع التمثيل؟ تشوفوني هيك بشي مسلسل مع أسماء حلوة بتحبوها، بشخصية بتحبوها كوميدية، شو رأيكم؟ هلا انتم انتبهوا في شغلة، إذا بقول لكم أنا إني أنا ما بشوف كومنتاتكم فأنا عم كذب عليكم. أنا في كل رمضان بالتحديد بشوف كومنتاتكم. ها اجت الوالدة. كم شقية. مين هاي؟ القطة، قلت لها أنا أقوى من ابني. القطة هي تبعيت الجيران عم بتروح تنشلهم الأكل للقطتين تبعاتنا، وبتروح بتاكلهم. رحت أنا ماني شايفة نانسي ولا كانت مفورتي من جوا، طالعة من غرفتي وشايلة البرشاي هي الطويلة وراكدة وراها. ايوه. بعدين عملت لها هيك وحطيت البرشاي عفتها على الحرف، هلا بشوفك تحسبني أنا لساتني واقفة. تركتي لها اياها مثل انه هي بتفكرك هلا لسه. اذا سحبوها الجيران بروح انا. برشاي قلتي لي؟ اين برشاي؟ برشاي طويلة. سؤال بس سؤال، بس برشاي شو يعني؟ برشاي هي فرشاية تبع الدكان. برشاي هيك اخذتها القطة. روحت لكم اللحظة عمر سمع. لا وهذيك عم تصورني وانا مالي خبر. المهم في يمكن okay لسه ما اعتمدنا، ما حكينا، يعني حكينا بس ولكن ما حطيت ال okay. بس انه احتمال تشوفونا هيك بشي مسلسل. شو رايكم؟ برجع لموضوع انه انا بشوف كومنتاتكم لحد هلا، بس هذا الرمضان كثير انه ريتشو التمثيل، يعني ما في فيديو عم ينزل، حتى هال comment موجودين، يعني ما في فيديو عم ينزل الا بتكتبوا انه ريتشو بدنا لازم نشوفه بشي مسلسل او لازم يمثل او لازم يعمل. هلا انا اخترت المجال، مجال بحب الفن، الغناء بحبه بصراحة. طبعا اكيد ما راح، يعني ما راح اتركه، يعني خلص هوايتي، انا خبرت هوايتي عم مارسها، بس هون بس رحنا على التمثيل، هي هواية وهي شغل، عرفتوا؟ الموضوع الاغاني وهيك والله ما اخذته الا من باب انا هيك حلو، يعني ما بالكم ما حلو الانتشار، حلو وانبسطت وعملت اعمال حلوة وكذا، بس ولكن عم يضل قدامي، عم يطلع قدامي فرص، عم تيجي الفرص لعندي، يعني مثلا فرصة التمثيل حلوة فانعرضت وهيك وان شاء الله يا رب الله يقدم الفيه الخير. بحبها والله انا بحبها. شو مخرج؟ خير معلم، يلا على التمثيل، يلا قوم بسرعة ضب اغراضك، ضب الشناتي. معلم انا ما فيني بلا شمالي. والله معلم شو اخذت صورة غلاف، عم شوف هلا صورة، طلعها طلعها صورة الغلاف، يفضع عيني على الموديل طالع فيه. اي والله العظيم تقول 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 شو اسمه بخوف. وين ربكم هذا منظر هذا طلع شبه مجرم عن جد كان عم. يمكن خليكم اياها صورة غلاف. لا هي اللقطة حماسية هي. ليكو في واحد كان عم ياكل قتلة جوا عندي بال شو اسمه بالخيمة، طالع هيك مستذئب بعدين مشرس. حماتي اللي انت حياتي، شو ايتها الفنانة القديرة. تعالوا نشوف شو حبيبي بيستلمني الجمال كله انا سيدي ومولاي. جاهزين؟ شو الوضع؟ الله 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 الله. ورد وينك؟ شفتي انه ما بدها مي؟ اوه يا عيني عليكم يا عيني، مثل ما خبرتكم هي نادرة، بس الريحة والله العظيم ريحة بتشهي، ريحة بتشهي. بس مثل ما قلت لكم انه يا ويلي هي هلا جنبها. انا بس عارف ايش مشكلتكم بالحق بتحشوا كل شيء، يعني مثلا الباذنجان نحشي، محشي. بتحبي نحشي بني ادمين، والكوسه محشي بقلب الفاصوليا، يعني الاثنين غريبات. ايه انه بينطبخوا مع بعضهم. انت ما دقتي، عجبك ولا لا؟ ايه ايه، بس قصدي انه عرفتي هي بتطلع هلا شو بيصير؟ الباذنجان بيطلع مسقسق بالتوابل ولا. يا عيني عليكي يا ننوش، I love you، I love you. شو هون؟ شو في هون؟ البرغل، عاملين برغل. يا عيني عليكم يا عيني، يا سلام عليكم. الله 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 الله. ايوه ايوه هذا الحشي. انت ليه متعدية على الكبه وليه؟ ها نورجين. الله الله شو هذا؟ ما رح اقلب الكبه. لا اليوم السفرة، السفرة وين الكبه المشويه؟ خلصت؟ ما ضل، بسم الله. okay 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 it's okay. وضعية 300. شو وضع الرقائق؟ قليتيهم ولا لا؟ طيب يلا الله يعطيكم، الله يعطيكم العافية. يا سلام. ايه ما تنسوا البصل الاخضر، حطيته كل شيء؟ هونيك. ايه okay ما شفته. شوف ليك البسس قاعدين هون يا علي جوعانين. انت تعال شوف امك ايش حطت، ايش حملت هنيك. شو؟ ايش حطت على الشيء؟ ايه قالت لي ليكو شو عملت امي؟ حطت هاي هونيك، كانت تفكر القطة اللي بدها تيجي تنزل تاكل له الاكل، تفكر انه امي اللي واقفة. والله العظيم امي خطيرة. هالفكرة ابنها الجني ما خطرت، كيف خطرت لها؟ والله العظيم. ليش القطة؟ والله مو عم تيجي قطة تاكل لهم الاكل، قام امي جابت هاي وعملت لها هيك فيها لهديك، قام هربت، قام شو عملت؟ حطت لها اياها على المنشر هيك. عم تفكرني وقفت لها. قال بتفكرها هلا كل ما اجت بتفكرها وقفت لها امي وعم تستناها، مزبوط تفكيرها. يا الله. ما على ريتشو الجني ما خطرت هاي. هدول السوسات الباقيين من امبارح، امبارح كان ثقيل هذا، حتى هلا يمكن زيدوا مي. والله امبارح ثقيل ثقيل بيسطل سطل. هلا هلا بجيب لك اياه، ايه هلا بجيب لك اياه، مو مشكلة. يا عيني عليكم يا عيني. ليه طالما اسمكم بيفهم بالسوس، عشاق السوس، جيبوا لي الحجي. جيبوا لي الحجي خلي يشوف ويعطيني رأيه بهالسوسات. هذا مشروب الحجي هذا حبيبي. ايوه. ايش عم تعملي؟ واطي قوي شوي. قوي قوي، خذي هي، خذي خذي. قرعت لي عيني. لا لا خذيها. ليش ما عملتيها مثل عمي. okay هدول هون، هاي كاستي جاهزة. okay خليني اخذ وروح اعمل الفيمتو. يلا حبيباتي يلا فيمتو من قريبه، ما عاد اخلط فيه، عم تسكر الحنفية.